ما غاديش تيقوني الا قلت لكم هذا الشيء كاين بحي سوكوما، وبالضبط في فناك البهجة اللي فتح الابواب ديالو مؤخرا وجاب معاه واحد الثورة في العروض. الاثمنه عنده على قد الجيب. ونبدا لكم بهذه الخبيزه اللي الثمن ديالها كيبدا من 11 درهم، وهذا البيسيجي اللي الثمن ديالو كيبدا من 13 درهم، والبيتزا ابتداء من 15 درهم. اما هذا البرجر اللي عامر بالفرماج راه 35 درهم، والطاكوس الغارق فرماج حتى هو ب 40 درهم. وندوز دابا بكم العروض اللي كتبدل كل اسبوع، وعرض ينسيك في عرض بحال هذه الخبزة مع عصير غادي تبقى لكم غير ب 15 درهم، وهذا البيسيجي وحتى هو مع عصير غادي يبقى لكم ب 16 درهم. اما الا بغيتي هذا البرجر مع بيسيجي زائد هذه الخبزة زائد عصير citron راه غادي يبقى لكم هذا الشيء كامل غير ب 40 درهم. اما عشاق البيتزا دار لكم واحد العرض خيالي واللي فيه ثلاثة ديال البيتزات، وحده poulet وحده كفته والثالثة فرماج، ومعاهم عصير citron فابور ثمن 50 درهم. واش كتسناو مازال؟ dépêchez-vous، العرض راه غير وجبة وجابها الله. اما سناك البهجة فهو كيتواجد مرة في فئة الحسن الثاني حي سوكوما. كتشاهدوا معايا هذه هي الطريق ديال la rocade الرابطة بين المسيرة والمحاميد، كتمشي نيشان باتجاه المحاميد تسعود حتى كتلقى مسجد الخليل، وكتدور مع هذا الرومبا واحد 200 متر وها انت قدام سناك البهجة.